عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا شيف le duel. الركشة نتاع نهار السبت ما تحلى كان ب les plats البنين نتاعنا، وباش نبداو tout de suite مع شيف نبيل. عسلامة شيف. الركشة تحلى كان ب les plats هكا ولا وبال dessert اللي باش نحضروه اليوم. وملا شيف. وملا chef. Alors شنو عندنا اليوم في المنيو؟ حاجة سهلة، حاجة صعيبة؟ سهلة. ديما معاك les plats ساهلين. باهي خلينا نشوفوا شنو عندنا في المنيو. قبل كل شيء باش تعرفوا على les candidates. عسلامة. عسلامة. شنو لبست في الاخضر؟ خاطر قريت حسابك باش تقف من غادي. عرقوب اخضر. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. عرفنا بروحك. ملكة بن علي، 20 ans، نقرا 3 année licence en chimie. اي. Fac des sciences. مغرومة بالطبخ بالطبيعة، entre-temps نلعب تنس، نعزف violon و piano. ومغرومه بالكوجينه معنا. اي je poste هكا des stories على انستغرام، نعمل فيهم des recettes. D'accord، باهي OK، عطيني من بعد الانستغرام تاعك نتبعك. نعمل pub ساعة ننتهز الفرصة. اي بيصير، شكون لنا شنو الانستغرام تاعك؟ ملكة بن point علي. باهي OK. وانت مدام؟ عسلامة. عسلامة ميسا. عسلامة شيف. عسلامة. أنا دكتور مجهولي إيناس، médecin de libre pratique، نخدم la médecine générale et quelques actes de médecine esthétique. نحب برشا التمثيل، التقليد والطبخ. تحية ل les médecins نتاعنا الكل والطاقم الطبي نتاعنا الكل، على خاطر العمدة عليكم. عايشك عايشك. Donc مغرومه بالكوجينه زاد انت؟ مغرومه. باهي OK. Donc chef شنو عندنا اليوم في المنيو؟ اليوم عندنا شيف سامحني قبل كل شيء، صحاب، خوات؟ احنا des cousines، هي بنت عمتي وانا بنت خالها. بنت عم يعني. وشكون بنت خالي هي وانا بنت عمها. D'accord. وشكون يحب يجي وكركر الاخر معاه؟ والله الزوز نحبوا نجيبها، ما هي جابتني الحقيقة. هي جابتني المرة هذه. باهي OK. شنو عندنا شيف؟ ملايجه بحذاها باش هي مادام جابتك اجا انت بحذاها. Voilà. هاي شيف شنو عندنا في المنيو اليوم؟ بالنسبة ل l'entrée باش نعملوا crème de potiron. ومن بعد عندنا penne puttanesca. سهلة. ما فيها شيء. ما فيها شيء. ال dessert صعيب شوي. وانا ذيك علاش قلت العمدة على ال dessert. العمدة على ال dessert، هو مش صعيب، راه يشد شوية وقت. Sablé à la confiture. سهلة الحكاية. طيبتوا قبل سابلي، عملتوا قبل sablé. Confinement بالطبيعة. ال confinement. في ال confinement الناس المرة الجاية نحط لكم يويو. اسمع شيف، جيب لنا الفريكاسي واليويو وخبزة الدرع والسند الرسمي نتاع ال confinement الكل نحطوهم. هذوما الكل حطهم لنا، حتى السابلي زاد علاش لا. شنو باش نستحقوا donc اليوم؟ عندنا من عند L'Épi d'Or ال penne numéro plume plutôt numéro 2 نتاع L'Épi d'Or. عندنا الفرينة زاد كيف كيف هذايا للسابلي. من عند سيكام عندنا tomate pelée en cubes، donc déjà مقشره وحاضره. عندنا confiture de fraises زاد اللي باش نعملوا بها السابلي اليوم. شيف اختار لنا confiture de fraises سيكام. من عند ديليس عندنا ال crème liquide، عندنا ال fromage râpé saveur gruyère، عندنا الزبدة، ال crème supérieure liquide، les produits laitiers chef الكل اللي باش نستحقوهم bien sûr، que ce soit للمقرونه والا لل dessert. من عند جديدة عندنا l'huile de tournesol، l'huile d'olive، وعندنا les sauces كان تستحقوا، donc mayonnaise، sauce à l'ail، sauce César، انتوما شنو باش تنجموا تستحقوا اليوم. وكيف كيف من عند ليلا اليوم عندنا le liquide vaisselle antibactérien، donc ينحي 99.9% من les microbes، تنجموا تستعملوه كان تستحقوا باش تغسلوا حاجة. و bien sûr عندنا l'eau de javel زاده كان باش تستحقوا باش تنظفوا، خاطر عندنا note على النظافة نتاع ال plan de travail. من عند ليلا زاده عندنا كيف كيف l'essuie-tout، donc هنا عندنا le format XXL donc maxi. ومن عند روسيلوبس عندنا les robots نتاعنا و les ustensiles اللي نجموا نستحقوهم الكل باش نسرعوا في ال cuisson، خاطر عندكم ساعة غير شوية. ساعة غير شوية، الماكلة طايبه dressée ومحطوطه فوق الطاولة. Bien sûr chef عندنا ال buzzer، ما نعرفش كان اليوم باش يستعملوه ولا مش باش يستعملوه. هو ما نقصش من note وما نقص من حتى شيء. كنتم شكيتوا في حاجة ولا زربكم الوقت تنزلوا على ال buzzer وهوني شيف يتدخل معاكم في دقيقة. OK؟ D'accord. C'est bon؟ حاضرين؟ حاضرين. باهي، OK، ملا ملكه، نرجعوا لل plan. ستار عليك. نرجعوا لل plan de travail نتاعك. ايناس، زيدا كيف كيف، احنا باش نعملوا décompte و directement يبدا ال chrono، donc 3 2 1 top. كي عطات ميسا top chrono، والله j'étais à l'aise الحقيقه. يمكن كنت في بالي باش نخاف اكثر، اما لا. باهي، donc ملكه اختارت باش تبدا بال لازم يرتاح وكل. D'accord. شد اكثر وقت، donc باش نبدا بالفارينه Lipidor. ايناس زيدا باش تبدا كيف بالسابلي. كيف، خاطر ال pâte باش تصبر شويه. donc chef، ال pâte لازمها لازمها تبرد باش تنجم تخدم لهم من بعد facile. donc اليوم يظهر لي من les rares fois اللي باش جينا نبداو بال dessert. 100% بال dessert. كي قريت المنيو ما ظهرليش صعيب برشا، mais ال crème ما عملتهاش قبل، mais نعمل les veloutés، نعمل d'autres veloutés. ال crème هذيك ما عملتهاش، mais كي شفت les ingrédients الحقيقة معناتها تخيلتها. انت شيف اخترت لهم crème de potiron اللي هي حاجة سهلة برشا، c'est فيها حتى شيء. سهله. كيف كيف ال puttanesca، قبيلة كنت نحكي لك شيف، ما نلقى حتى شيء. rapide على نحير الآخر. تك تك puttanesca. انا من الاول قلت باش نبدا اول حاجة بالسابلي على خاطر يستحق برشا وقت باش يرتاح، ومن بعد نعمل بال crème، ومن بعد en même temps نلانسي المقرونه. و donc وين شيف اليوم باش نتعلموا السابلي، ان شاء الله هو ما يجيناش confinement اخر. ان شاء الله، ان شاء الله، ما نتمناوش احنا. اما au cas où عندنا un autre confinement حتى نتاع نهارين ثلاثه، هوك عليكم ب recette sablé. و recette سهلة و pratique، معناها حتى goûter pour les enfants، للصغار والواحد. صحيح. ما فيها حتى شيء ويصبر en plus. يصبر. نجم تعمل. حكه نسكروها بالكدا. هو قد ما يصبر قد ما يولي خير. من الاول كي نطيبوه سابلي يبدا يبس شويه. بعد يولي يولي شويه. يولي طري، قد ما يقعد يولي خير. ميسا، انا خديت فرينه Lipidor و sucre glace، شتا ال quantité نتاع الفرينه، زدت عليهم 7 غرام نتاع levure chimique واستعملنا 250 غرام في الفرينة نتاعي. انا توا les produits secs الكل قاعدة نخلط فيهم، ومن بعد باش نعمل sablage بالزبده ونزيد عليهم كعب عظم. يظهر لي مستانسه بالسابلي في الدار، يظهر لي par défaut. الله، يظهر لي. خاطر حتى ال langage خلطت حاجات شايحه الكل مع بعضهم معناها. لا لا، انا مغرومه معناتها بالحق، la cuisine c'est un art، معناها ما عنديش ياسر وقت باش نعمل حاجات اخرين، اما بالحق نحب. مغرومه بالكوجينه يعني. اي. donc نعطيو ال recette chef الصحيحة نتاع السابلي، اللي يحب يعمل سابلي بالمعجون في الدار. donc نجمو نعملوا معجون مشمش، معجون fraise، نجمو نعملوا حتى بالشوكولا. بالشوكولا، بال caramel. voilà، بال caramel. donc نجمو حتى نعملوا كعبات هكا وكعبات هكا، نوعوا. donc عندنا 250 غرام فرينه Lipidor، شطر ال quantité اللي هي 125 غرام زبدة Délice. انا نقرا راهو شايف اللي زعما نعرف ال recette راهو. donc 250 غرام فرينه عليها 125 غرام زبده، 125 غرام سكر محور، عندنا 7 غرامات levure chimique. chef، 7 غرامات هي sachet؟ sachet ناقصه شويه. sachet ناقصه شويه. sachet فيها entre 10 و 13 انت وال marque. باهي، donc نخلطوا الشايح هذا الكل مع بعضه. ومن بعد sablage، ومن بعد نلموا بالعظمه. بالزبده وال نعملوا sablage، الزبدة تتحل مع الشايح هذاك الكل، بعد تحطوا العظمة تلم بها تولي عظمه بركه. ما فماش recette صحيحه. C'est une recette parmi 1000 recettes. Parmi 1000 recettes. معناها كل واحد اللي يحب اكثر زبده، اللي يحب اكثر عظم، كل واحد كيفاش يحبها la recette نتاعو. D'accord. انت ايناس، هذايا ال recette اللي تعملها في الدار ولا عندك autre recette؟ هذه هي معناها. هكا تبارك الله، donc كل شيء تخدم باليدين. هذايا la partie نتاع ال sablage. لازم الزبدة الكل تتحل، ما يقعدوا des morceaux نتاع الزبده، من بعد نلموا بالعظم. هو شاف كلمة sablage نستعملها في برشا حاجات اخرين، جاية من سابلي. لا، كلمة sablage جاية ب texture تولي كيما ال sable، كيما الرمل. مش من السابلي. لا، مش من السابلي. OK. ال sablé هو جاي من ال sablage، معناها هو نبداو فارينه وزبده، نقصوا الزبدة صغيره، نهزوا ونسيبوا، نهزوا. كيما نشوفوا توا قاعدين يعملوا. كيما قاعدين يعملوا هما، من غير نسخنوا الزبدة برشا وتذوب، ما نحبوش تولي عجينه. ما لازمش نعجنوها. ما لازمش نعجنوها، لازمها تولي كيما الرمل، كيما ال sable. انا خاطر نشوف اللي ملكه وايناس ماهمش قاعدين يخدموا، ما عندهمش نفس ال résultat. Texture. تو بعد نشوفوا la différence. باش نزيدها شوية فرينه خاطر ظهرت لي معناتها مازالت ما تلمتش. باه. اش قولك انت؟ انا ما قوليش هكا. عندك buzzer انت في القولك عندك buzzer يا ملك. Parce que شوي. او كان ظهرت لك جارية معناها peut-être انت غلطتي في الميزان نتاع الفارينه، راهو ينجم يكون راهو. خاطر كيما قلت انت la texture حسيتها عجينه شويه. انت حطيت ال tare والا لا؟ اي. Sinon باش تعرف روحك صحيحه ولا غالطه، انا اش نعمل؟ انا توا نحط صحفه فارغة ونوزن هذاك الكل. شوف قداش ميزانه. هو هذاك شنو فيه؟ هو فيه normalement 250 غرام فارينه، فيه 125 غرام سكر، 125 غرام زبده. D'accord، صعيب عليا هذا الشيء. نحسبوهم قداش؟ و levure 7 غرام ماهوش مشكله، معناها وكعب تاع عظم à peu près 50 غرام. Quantité نتاع الفارينه شطرها سكر شطرها زبده. ال recette فهمتها، ما هو معناها يلزمني نلقى معناها 125 125 250 نزيدوا 250 500 وكعبة العظم هي حطتها تلقى 550 normalement. تشوفي ولي حبش هذايا راهو كاينك استعملت ال buzzer يا Normalement buzzer. لا هذايا ال matériel مش مني معناه. لا معناها باش تتاكد L'intervention معناها normalement buzzer. خاطر الفكرة بالحق باهيه شايفها هكا au moins تعرف روحك انت. تعرف روحك خاطر غلطت في الميزان ولا لا. انا نتصور غلطت في الميزان، نتصور. اذا ما لقيتش 550 غرام راهو الباقي اللي ناقص فارينه. ترى نشوفوا شيف. غلطه برشا في الميزان. Impossible خاطر déjà حطيت معناتها فارينه. نوزنوا باكو فارينه نتاعك احنا. نوزنوا الفارينه. انا باش نستعمل buzzer اذا لي شيء. الفارينه. الفارينه فيها كيلو. Normalement قداش نلقاو؟ 750. Voilà. اش طلعت؟ ما حطيتش بين الفارينه الكل، غلطه في الميزان تاع الفارينه. غلطه في الميزان يا ملكه. Donc ثبت توا قداش 750. تزيد الفارينه. Buzzer هذايا ولا مش buzzer؟ هذايا buzzer chef، franchement عرفت وقتاش تتدخل، صلحت لها حاجة اللي بالحق كانت من بعد الغات le dessert. لا انا قلت راني باش نزيد فارينه من الاول معناها. خاطر غلطت في الميزان، خاطر Voilà عرفت اللي انا لازم نزيد فارينه. ما تزيدش فارينه. ونتعلموا كي تبدا عندنا مشكلة في ال recette كيفاش نصلحوها ساعة. ال buzzer نزلت عليه ميسا en fait وقتها كي جاتني مشكلة في الفارينه ما وزنتهاش بالصحيح. انا عملت وصلحت وقديت وهي باقي باش تزيد العظم. هي ماشية دبه دبه على خطى ثابتة قلها انا. شو البارح في العائلة الكل قالوا ايناس باش تربح. اي انت تو باش توريهم العكس. انا باش نوريهم العكس. OK عملتوا ال pronostic تاعك. عملت sondage البارح. وانا باش نستنى اخر séance. باش تثبت. شوفوا اليوم، شوفوا معناها اليوم تحدي معناها. وعلاش في العائلة قالوا ايناس باش تربح؟ Parce que هي عندها اكثر expérience معناتها، عندها صغار ومع عرسها ديما تطيب. مش انا بالكيف وكهو. فهمت. نبروا عليها معناها. ها؟ انت شو تقول ايناس؟ هاتوا نستناو اخر ال séance ماشي. ايناس كما كل الجماعة اللي ما تحكيش ياسر. اي لا. انا ما سمعتهاش من اللي دخلت، ما سمعتهاش تحكي. تخدم بسكات. ساكته، نتقابلوا من بعد في اخر الحلقة قتلها. حطيت beurre de Délice وباش نحط huile d'olive جديدة. ديما départ زبدة وزيت chef. De préférence. قداش نخليوها ترتاح ايناس؟ هي نص ساعة تكفيها. انا dès que نكمل نحط اللانسي معناتها ترجع Voilà نرجع لها. باهي OK. تنسينا المقرونه وال crème de potiron وترجع لنا لل dessert. شو كيما عاونتها باش نعاونك. اي. باهي ريت ال boule هذيك هكايا عملها جيدة تو في ساعة تبرد. فهمت؟ حلها Plate تو في ساعة تبرد لك ال pâte نتاعك. تو تربح برشا وقت. انت عملتها plate ملكه؟ لا حطيتها بطول في ال frigidaire. Mais كي تبدا plate في ساعة تبرد، معناها قد ما تحلها plate من بعد تلقاها حاضره تخدم بها direct. اعطينا ال recette ملكه نتاع. حطيت الزبدة والزيت وباش حطيت البصل باش يتقلى شوية، باش نزيد الخضرة تتقلى معاهم ومن بعد نمرق بالماء ونفوح. باهي. نجمو نزيدوها carotte. اللي تحبوا انتم. باش نحط الدجاج. نجم كيما قالت هي تحط carotte تولي crème de légumes، تحط الخضرة الكل ثم des plats ماذا بيه واحد يبدا بيهم موجودين كل ليلة معناها. بركم. Donc باش تفوح باش كركم، فلفل اكحل، ميسا انا باش نبدا ال crème potiron نتاعي. Donc انا ديما je préfère بال huile d'olive الحقيقة. Donc باش نحط شوية huile جديدة. Donc زيت زيتونه جديدة. نحط معاه البصل، مش باش نحط ال quantité كلها، باش نخلي شوية لل puttanesca. باهي. احنا راهو les quantités ما مدينا لكمش، معناها قصينا وحطينا لكم، معناها كل واحد حتى les proportions ما بينات كل واحد وشنو القراعه والبطاطا، كل واحد كيفاش يحب راهو. D'accord. Donc حطيت الماء يسخن في ال bouilloire ولا السلبس باش تمرق بالماء السخون. OK. Entre-temps باش نلانسي المقرونه. باهي. Donc المقرونه اليوم عندنا penne puttanesca، سهلة برشا. Donc مقرونة كذابه نقول انا. كذابه، مش كذابه، مش كذابه برشا. كذابه ما معناها ما تاخذش برشا وقت déjà. فيهاش برشا وقت وما فيهاش لا لحم لا دجاج، juste شوية تن وكهو. ايناس تنظف لنا في ال plan de travail. ها مو عليه note. كهو حتى هي طبيبه يا شيخ. كل شيء موزون يا ايناس. سمعنا صوتك، احكي معايا، شبيك مطفيتني يا اخي اليوم؟ ليه ليه حشيك؟ ها؟ حشيك شبيك مطفيتنا اليوم؟ شكلنا ماكله بينا، نحبوا نسمعوا صوتك. باهي. باهي ميسا، حطيت البصل والبطاطا. Donc باش نملح توا نفوحها، شوية اخر نزيدهم القرع. باهي. Donc ما نشوفوا اللي ما عملتش نفس الطريقة، هي بدات بالبطاطا، c'est vrai البطاطا هي تاخذ اكثر وقت. القرع فيسا فيسا. هما ديما يقولوا ميسا ما تعاونش. هاو la preuve chef، فوز عندي حرقه من ال four. اي من هوني راه والله من بلا شيف، المرة اللي فاتت تعاون في ال candidate تحرقت معاها في ال four. شو ما تقولوش ميسا ما تعاونش، هكا la preuve. هكا بالبروفه. بالبروفه عندي حرقه. حطوا ميسا حطت ال carcasse نتاع الدجاج، هنا شنو حطيت؟ مازالت ما حطيتش الدجاج. ما حطيتش الدجاج؟ زيتون باش نحطو تو. Donc حطيت بصل، زيتون، كبار باش تقصوا باش يخرج ال chef ال sablé قداش يحبلوا في ال four باش يطيب؟ فما شكون يخليه ابيض السابلي، فما شكون يحمرو. كان باش نخليوها ابيض 10 12 minutes normalement يطيب، surtout تبدا كعبات صغار، اذا كعبات كبار ياخذوا 15 minutes. D'accord. Il suffit الكعبة تهزها ما عادش تلصق في البلاتو تنجم تخرجوا. هي محلاها شفت تبدا الكعبة السابلي الكبيرة هذيك، عادك عندك الكعبة تاع goûter ولا فطور الصباح ولا تنجم تعمل هكا كعبات صغروين مع التاي. والله شايف على فرد موجه انا وياك. نستناو في السابلي يا جماعة رانا. باش نحط شطر تنش من توا باش نصايب ال goût نتاعو شوية من الفوق من بعد في ال décoration. ملكة يظهر لي كل يوم puttanesca في الدار. ما نعرف نطيب كل مقرونة déjà، كان جات مرقه ولا حاجة راني روحت. راكو حلت. déjà طيب كان مقرونة spécialité. المقرونه ويني؟ والمقرونه ويني؟ هاو الماء يسخن. هاي. طيب في المقرونه من غير ماء. طيب لنا في الصوص، طيب في الصوص والمقرونه مازال. Voilà هي راهي الصوص معناها فيسع فيسع. فيسع فيسع. هاو عندك هنايا هذايا يخرج المقرونه. يا ملكه وين مشيت؟ المخ وين مشى المخ؟ مازال عندك وقت. ايناس مركزه، امورها واضحة، تخدم بالسكيت. باهي. انا خذيت ال câpres وهكا معناتها امانسيتو شوية باش يسيب ال goût نتاعو، شطر بركة مش الكل. باش يسيب ال goût نتاعو في ال باهي. Donc حطيت الزيت. شنو اخر؟ وشوية بصل. وشوية بصل، وتو باش تزيد الكبار. اي. ملكة شنو تحضر لهم على الانستغرام؟ احكي لي، كان مقرونة كل يوم مقرونة؟ لا لا، انا spécialité sucré، اما كان نحب نعمل حاجة هكا salée نعمل مقرونة. تعمل مقرونة وترتاح يعني. لا tarte لا طاجين. لا tarte وطاجين اي ما يسالش، اما كالمرق وال المرق لا مش ملوخية ومدفونه وهذاك stage اخر هذاك. هذاك stage اخر. Stage الوحش. وفي ال sucré شنو طيب؟ برشا حاجات. حلو تعلمت توا نقد في حلويات. dernièrement عملته وحدي. شنو هي؟ حلو عربي معناها؟ اي. Des tartes، باش نستعمل توا ال tomates concassées نتاع سيكام. Tarte red velvet، crêpe، حاجات هكا. En parallèle قاعدة نخدم في الكريم وفي الصوص نتاع ال penne. شنو زدت؟ شنو حطيت؟ هنا حطيت les olives. تو باش نحط الكبار. باهي. شاف الزيتون نجمو نحطوه في الاخر؟ انا توا باش نقول لك خاطر d'habitude نطيبوا sauce tomate ونحطوا لها الزيتون والكبار. انا ما قلقنيش الكبار خاطر c'est vrai نجم يسايب المطعم اللي يحب مطعم الكبار. ال recette italienne يحطوا الزيتون قبل. يحطوا الزيتون قبل. اما فما اللي يخدم ال sauce tomate ومن بعد يزيد الزيتون ك garniture كيف ال thon. فما عباد ما تحبش كبار، عباد ما تحبش الزيتون، عباد ما تحبش الفلفل، كل واحد كيفاش يحب. نحبها محرحره شوية انا باش نعطيها شوية goût تاع هريسه. اي تفضل يا ايناس. كوجينا الكل كوجينتي. عايشك. يا ملكة زعما باش تربح ايناس ولا باش تربح انت اليوم؟ زعما العائلة قاعدة تتفرج توا باش يقول لك قلت لك يا ملكه باش لا لا احنا مش باش نقولوا راهو كان نهار ال diffusion تاع l'émission باش يتفرجوا هما. يتفرجوا باش تعطيو ال résultat. باهي OK. Juste ال thon ميسة هنا باش نحط منه partie صغيرة باش يسيب ال goût نتاعو ومن بعد باش نزين. بعد باش تزين بيه. باهي. الماء غلي ولا مازال؟ غلي. غلي. وقايت الصوص طابت والمقرونه مازالت ما تحطتش في التسمات. Normalement شاف المقرونه نحطوها تسمات اول حاجة. اول حاجة كي تبدا الصوص كيما هكا معناها rapide وسهلة. هو حتى في الكوجينه واحد généralement bon c'est vrai que مش نفس les conditions. Rarement انك تعمل الفطور وتحط ال dessert زاده en même temps. انا ساعات نبدا الجاتو الساهل هذاك chef، gâteau بال yaourt. كل شيء على بعضه. En fait chef انا كل ما يبدا عندي حاجة داخله لل four انا كي نشعل ال four نشعل ال four مرة واحدة نكمل كعبه جاتو حكاية فارغة. ما نشعلش عليه ال four بالذمه ديما مع النواصر مع الطاجين فما كعبه جاتو. كعبه جاتو. هاي ملكه وين وصلت؟ باش نبدا في السابلي. هوني باش نزيدوا ال tomates concassées نتاع سيكام. Donc عندنا tomate chef هذايا concassée pelée حاضره، tomate fraîche نتاع سيكام. Les recettes rapides نتاع هكا مقرونة. فما اوقات ما نلقاوش فيهم الطماطم معناها باهيه comme il faut معناها. De préférence ناخذوا الحكوك حاضره هكايا مقشره مقصوصة. ال format هذا شايف انا نحلل ونحط une boîte كاملة وتعطيك quantité باهيه اللي حاجتك بيها انت. انا قلت لك surtout معناها 4 personnes هكايا 5 personnes تحط une boîte déjà c'est bon. Donc chef ال sablé généralement ناخذوا قالب كبير وقالب اصغر واحد اصغر منه. ايه هوني اخترنا une forme fleur. Donc نعملوا deux formes كبار شيف ونقعروا واحدة بركة والاخرى نخليوها normale. عندك spatule تنجم تهز بها. ميسا باش ما نغلطوش في الحساب احنا نعملوهم الكل نحطوهم وبعد ننقبوا صفة بصفة. صفة بصفة مقابل الحساب. Voilà كي تبدا كعبات صغار. تبدا كعبات صغار. هنا ايناس وين وصلت؟ باش تعملهم صغار ولا كبار ايناس؟ باش نعمل كعبه كبيرة شهيتها بالشوكولا باش نهزها معايا. اي وباش نعمل كعبات صغار بال confiture. D'accord. نجيب لك les emporte-pièces. اي. ايناس ما تنساش تعمل سابلي كعبات كبار ولا صغار؟ لا صغار. صغار. هذا sablé gourmand. نبرمجوا يويو مرة جاية والفريكاسي. يظهر لي chef recette اليويو والفريكاسي تواسى الكل عندهم. عارفوهم. ما عادش يستحقونا. كلهم ولاو des pros معناها. ما عادش يستحقوا بلا شيف. عملت ايناس يويو والفريكاسي في ال confinement ولا؟ انا ما ارتحتش حتى نهار في ال confinement. حق نسينا بالحق. جنود الخفاء. بالحق. اما par contre عملت لهم يويو. هكا. لا يا ربي يعينك بالحق. عايش. توا باش نزيد ال crème liquide Délice. Donc باش نزيدو ال crème liquide Délice. Ça y est كملت ريحتها؟ اي. ايناس علاش زدت الزبدة؟ تعطي goût باهي. تعطي في الاخر un goût باهي. كل واحد والطريقة نتاعو شيف. نذوقوا احنا من بعد. كما قالت ما تصورش باش تعطي حاجة ماسطه، معناها باش تزيد الزبدة ما تصورش باش. لا ما تقلقش، peut-être astuce باهيه هذايا. باهي. C'est bon ملكه؟ اي. حط المقرونه. Donc هنا باش تحط لنا ال plume numéro 2 نتاع L'Épi d'Or. هي البوتانيسكا بنتها بال plume. بال plume. نزيد شوية زيت. شنو باش تحضري الناس؟ Pour le moment باش نستناها تزيد تعقد شوية ونعمل لها نعطيها un coup de. Donc المقرونه نتاعك حاضره، السابلي في ال four، كيف كيف ال crème de potiron باش تستناها شوية. اي. Donc شنو عندك باش تحضري اخر؟ الشوكولا نتاعك وكل شيء مريقل؟ باش نضربها في ال micro-ondes. وانتي ملكه وين وصلت؟ C'est bon كل شيء قاعد يطيب تو. باهي. باش نعمل dressage نتاع ال soupe. حضر لنا les plats نتاع ال dressage. باش louche. Louche حكم les louches. باهي. Pourtant chef بداو بال sablé وال sablé قعد للاخر. قعد للاخر فيسا تحضر هو اذا طبت البطاطا راهو معناها تحضر ال crème de potiron ما تقعدش برشا وقت. مولكا جبت لنا نبداو بال crème de potiron ما نستناوش. نبداو مايسا. مالا كمل جيب لنا المقرونه ايناس. وهنا باش نبداو ريحه بنينه شيف. ريحه بنينه. ريحه بنينه. عندنا entrée و plat حاضرين وال dessert مازال في ال four chef. شخشخه بالتن. اي. حطيت لنا شوية من الاول والباقي. اي مش تعطي ال goût في الصوص والباقي. شنو حطيت في الفرن في ال micro-ondes؟ شوكولا. OK. شيف انت قلت sablé à la confiture والشوكولا شنو نستحقوها؟ اللي يحب يزين بالشوكولاته ولا اللي يحب يعمل حطيت لهم انا هما يدبروا روسهم معناها. نجموا sucre glace وكهو معناها. ايناس ما استعملتش buzzer اما استعملت شيف شيف هو شيف طفيلي شيف. هذا نقصوا فيه. مولكا حضرت les plats نتاع ال dressage نتاع السابلي. هذيك المقرونه نسكروها. حضرنا على شنو باش تعمل ال dressage. شخشطتي لك thon وجبن. هاكا هذا ولا رشوة هكا. جبن. donc بدينا بال confiture. حلينا ال confiture de fraises، ذوبت الشوكولاته. المقرونه مازالت شوي. باهي لهنا ايناس تزيد ال crème crème fraîche liquide Délice. ملكه سايح حطيت لنا المقرونه حاضره. اي c'est bon. اي هات لك صحن المقرونه. باش عطينا نمدو. عندنا وصلت ايناس. نستنى في sablé normalement quelques secondes ونخرجوا. d'accord. خرج الصغار ورجع الكبار le temps اللي تلبس يا ايناس. باهي donc انا راني قريب باش نبدا نحسب يا شيف، ما عادش عندنا وقت. donc لهنا ملكه باش تحط ال confiture de fraises كيف كيف. ايناس حمار وهاكم ظاهرين بنين. نرجع الكعبات الكبار le temps اللي تكمل ال dressage. باهي اي خاطر الكبار والصغار ماهمش نفس ال temps de cuisson، ديما ما نحطوش حاجة كبيرة وحاجه صغيرة في نفس ال plateau. و c'est vrai que ملكه دخلتهم لل four قبل. ما عادش وقت راهو. تعرفيهم بنين يا ملك. ها؟ ان شاء الله. هوني نشوفوا شيف ايناس عملت لنا ال sablé لل thé وملكه لل goûter. donc عندنا كعبة السابلي حاضرين. بالفن بالفن. بلا انا ميسة نخلي ملكة تعمل لكم الشوكولاتيه وانا نودكم بال confiture. باهي OK، مالا خلينا انت confiture وسكر محور. انا ربحت، انا كملت، انا c'est bon. ça y est ربحت وكملت ومش الفايدة شكون اللي كمل الاول، راه يظل فيهم عملنا شيف الجيل بالغلط. الفايدة يا ملكه شكون؟ اي قصوا لها. ترى نشوف ال plan de travail ترى. لا لا الشوكولاتة partout الشوكولاتة. plan de travail. donc chef من غير ما نبداو نحسبوا خليو ايناس تكمل تنظف لنا ال plan de travail وملكه زاده كيف كيف تنظف لنا ال plan de travail في بالها اللي كمل الاول يربح. غلطه في حساباتك يا ملكه. فاهمه اللعبة بالغلط. عملية تبارك الله عليها ظهر فيها بنين بالكدا بالكدا. نمشيو احنا مع بعضنا publicité ونرجعوا tout de suite après.